بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا بشير. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نذير. الصلاة والسلام عليك يا نبي الرحمة. الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمة. الصلاة والسلام عليك يا أبا القاسم. الصلاة والسلام عليك يا حبيب رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين يا خاتم النبيين. أشهد بأنك يا سيدي يا رسول الله قد بلغت رسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت بالله حق جهادي حتى أتاك اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صاحب الوجه الأنهر والجبين الأزهر. اللهم صل وسلم وبارك على محمد صاحب المقام المحمود والحوض المورود وللواد الموقود الشافي المشفى في رسات المحشر وعلى آله الأطهار وصاحبته الأبرار والمهاجرين منهم والأنصار ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك عليه.